يذمون الكلب بعض البشر مرات، ولكن بالحقيقة فدوة يرحوله. ما ياكل ببيته ويسب راعي البيت، ما سوى الافعال الماهي معقولة. عشنا بمجتمع تنوكل من الدور، العياذ بالله عندهم غيب تكسوله. طحنا بناس ابتلانا الله ببشر، بس تختلف وياه تلقى اسرارك بكل حلق مقيوله. لو يحكي الصدق ما تزعل وتختاض، بس المشكلة بزينك يحط لوله. طحنا بناس مدري شلون مخلوقين، واحدهم هضيم انسان يصيحوله. تخيل عزمهم عده وقت العوز، وتراك بنيته سواهن غدا الذوله. بعد شفهم دسم ما غسلوا من الزاد، وبس اندار وجهه غيبه طاحوله. مو شغلة مدح، بس لك الخبزة وياي ما عرف الطبية مذاك لو ذوله كفيلات المواقف.